اشتري بطاقة اللوتو من أقرب نقطة بيع عليك ب1500 دينار واربح أكثر من نص مليار دينار عراقي. تابع البث المباشر كل اثنين وخميس على قناة الشرقية. شنو تنتظر؟ لا تضيع فرصتك ورقم هسه.